مساء الخير أحبائي وأعزائي مع قناتكم قناة الملكة والأمير. قصتنا النهاردة قصة جميلة، قصة رائعة وممتازة جدا. أب مسيحي، هل هو قاسي أم لم يقصد؟ قاعد بيأكل بنته همبرجر وبيحط لها عليه كاتشب. كل شوية تيجي تفتح بقها البنت بقها وتقول له يا بابا يح، يقوم يزعق لها ويقول لها البرجر بارد، بطلي تمثيل، هتاكلي يعني هتاكلي. والبنت تعيط وهو يزعق، وفي الاخر البنت تبلع الاكل. فضلت على الغلب ده لحد ما خلصت الاكل. مامتها كانت بتعمل حاجات في المطبخ، جات خدتها منه وراحت البنت نامت في حضن مامتها. بيقول بدأ يشيل الأكل وفتح التلاجة عشان يحط إزازة الكاتشب، لكن كانت المفاجأة إنه اكتشف إنه سحب الإزازة المشطشطة بدل العادية وأكلها منها. ساعتها اتصدم وقلبه اتقبض إنه أكل البنت من الإزازة الغلط المشطشطة، والبنت كانت بتعيط وتقول له يح يا بابا لأن الكاتشب حار، وهو كان مفكرها بتتكلم عن سخونة الأكل، أتاريها بتتكلم عن شطشطة الأكل. جري يطبطب عليها وهي نايمة ويبوسها ويقول لها أنا آسف، ما حسيتش بوجعك علشان ما دقتوش. كم مرة بنلهلب غيرنا بأفعالنا وبنوجعهم ونتلذذ بدموعهم ونقول لهم بطلوا تمثيل. كم مرة نيمنا غيرنا معيطين بسببنا، كم مرة جرحنا غيرنا من غير ما نحس ومن غير ما ناخد بالنا، كم مرة فكرنا ان كلامنا ده بلسم وهو في الحقيقة مية نار في قلوب اللي قدامنا. لو كل واحد ده اللي هيقدمه لغيره من كلمة او فعل قبل ما يقدمه، كانت الغابة البشرية اتحولت لجنة أرضية. لكن للأسف كسبنا كل الصفات السيئة وفقدنا نعمة الإحساس، ودي رواية. الأمير والقاضي. كان الأمير هنري ابن هنري الرابع ملك الإنجليز في الزمان الماضي شاب مستهتر وفاسد، وكان ليه مجموعة من صحابه الشباب الطيشين، وكانوا أصدقاء وكانوا بيعملوا كل الأفعال الوحشة ويرتكبوا الجرائم المخزية، وما كانوش بيحترموا أي كرامة ولا كرامة للعرش ولا التاج. وفي يوم قبض على أحد هؤلاء الأصدقاء، تم القبض على أحد هؤلاء الأصدقاء الأشرار لابن الملك، وتقرر تقديمه للمحكمة عشان اعتدى على بعض الأشخاص في الشارع واستهتر بالقانون. سمع الأمير هنري بالكلام دوت، قرر إن يحضر بنفسه الجلسة عشان يخوف القاضي ويلفت نظره إن المتهم ده صديقه، فيعدل على إنه يتهمه أو يسجنه. ولكن القاضي لم يهتز أبدا لوجود الأمير في قاعة الجلسة، بل فحص القضية كويس فحص عادل جدا نزيه، وجد إن المتهم مذنب، حكم عليه بالحبس. ولما سمع الأمير هذا الحكم صار وفار وقام وسط المجلس وكلم القاضي بلهجة وقحة وقال له انت لازم تطلق سراح المتهم ده عشان صاحبي. السجن ليس السجن ايها القاضي، هو مكان صديق الامير. انا ولي عهد المملكة، وانا امنعك انك تسوق لصديقي وتدخله السجن زي اي مجرم عادي. هو مش زي اي مجرم عادي تعمل كده. قال له القاضي في حزم وثبات، فلتكن ولي العهد او لا تكن، انا ما يهمنيش، وليس من حقك ان تتكلم هكذا مع رئيس القضاء. لقد اقسمت على اني انصر العدل وسوف انصره بكل تأكيد.
ازداد الأمير هيجانا وتقدم محاولا إطلاق المتهم، عايز ياخد صاحبه ويمشي بيه، لكن القاضي فهمه إن اللي بيعمله ده غلط وليس من شأنه، وطلب منه إن يقف عن الأحداث الشغب اللي بيعملها في قاعة القضاء المقدسة. وكانت لهجة القاضي هادئة ومتزنة، وكلماته كانت مثيرة وغاضبة بالنسبة للأمير. طلع الأمير إلى منصة القضاء وضرب القاضي على خده ضربة جامدة، وبعد كده القاضي أمر الحراس إنهم يقبضوا على الأمير نفسه ويحطوه إلى السجن مع صديقه. وقال أنا ما أخدتش القرار ده عشان الأمير اعتدى علي أنا ولا ضربني بالقلم بالعيال، لأنه استهان بكرامة القانون وداس على هيئة القضاء. واتجه القاضي إلى الأمير وأضاف قوله إنك أيها الشاب الصغير ستصبح ملكا يوما ما. إزاي تنتظر من رعيتك السمع والطاعة إذا كنت أنت نفسك بتخرج على القانون وتدوس على شرائع المحكمة؟ بعد كده احمر وجه الأمير خجل ولم يجد عنده كلمة دفاع يمكن إنه يقولها. حط سيفه في جنبه وانحنى للقاضي واستسلم ودخل السجن. ووصل خبر هذا الحادث إلى الملك أبوه هنري، وقال ما أسعدني بوجود قاضي في مملكتي يطبق القانون على أكبر الكبراء. فرح جدا جدا، وما أسعدني بولد يخضع في النهاية لحكم القانون. ومرت الأيام وتوج الأمير هنري ملكا، ولقد خاف الكثيرون من أخلاقه السيئة اللي كان بيعيش فيها بشبابه، وإنها ممكن تسوء لإدارة البلاد. ولكن الملك الجديد بدأ بتصرفاته تلك المخاوف واتبعد عن أصدقائه الشر، وقال لهم لقد أبطلت العادات السيئة ولن أقرب أحدكم إلى المملكة إلا إذا سبب بتصرفاته الحميدة إنه تاب وتجدد. وأقبلت وفود الشعب على الملك الجديد بيهنوه، وكان ضمنهم القاضي الشهير الحر اللي أمر بحبسه وهو أمير صغير. ولم يكن القاضي يعلم كيف سيستقبله الملك، ولعله قدر أنه لابد أنه يعزله من منصبه، ولكن الملك قام له ورحب بمقدمه وشكره على الدرس الحازم اللي لقنه ليه، وهو شاب مستهتر، وقال ستظل في منصبك الذي تشغله عن جدارة واستحقاق، فلست أدري هل هذا أصبح لي أنا كمان ابن في المستقبل وصار على هواه هيلاقي قاضي كده يفوقه ويصحيه؟ مدام في أمتي رجال زيك بيقول له كده وقاضي شجاع وثبات، هذه الأمة هتكون محفوظة الكرامة موقورة العزة. ودي من سلاسل قصصنا الجميلة. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وأتمنى لكم كل الخير والسعادة، ومستني تعليقاتكم ولايكاتكم واشتراكاتكم.